نبداو l'exercice الثاني ديالنا اللي قلنا كيدوي على اش؟ على les fonctions. صافي، غادي نحاول ندي هاد الشكل جهة اخرى باش نبداو. اول حاجة في هاد التمارين شنو قلنا؟ قلنا سيدي ديما العنوان اولا النص الموضوع نقراو وناخذ المعطيات ديالي. قالك le plan est muni d'un repère orthonormé اللي هو هذا معلم متعامد ومنظم، soit f la fonction. ما قالوا لياش واش linéaire ولا affine، ولكن قالوا لي هاد la fonction représentée par la droite D، يعني هاد la fonction تيمثلها لي هاد المستقيم D. اذا كيفاش داير هاد fonction؟ عرفت سميتها ولا ما عرفتهاش؟ صافي، انا عرفت سميتها affine. صافي، هادي عرفتها بانها affine. قالوا لي هنا déterminer f de zéro. f de zéro هاد la fonction اللي كتمثلها D، الا كان x كيساوي zéro هنا، هذه هي، هنا قلنا x، هنا قلنا y. ملي تنقول x كيساوي zéro يعني x واخد هاد النقطة. بغيت شحال f de x؟ كندير الاسقاط على هي. اذا مبيانيا واحد غادي نقول بان ال f ديال zéro كتساوي 4. صافي، ونجي نديرها في المعطيات عندي هنا f ديال zéro كتساوي 4، بلا ما نديرها راه غادي نحتاجها. صافي، السؤال الثاني اش قالوا لي؟ le nombre dans l'image par la fonction f. le nombre dans l'image يعني الوقت اللي تكون f ديال x كتساوي ليا -2. هاد -2 شنو هي؟ هي y. غادي نجي لهنا -2 y هي y، هاي -2. امتى غتكون كتساوي -2؟ شنو غادي ندير انا؟ ندير الاسقاط ديالي على هاد la droite اللي تيمثل ليا la fonction. اذا -2 لقيتها شحال؟ اذا x 4. كنقول انايا هنا الجواب ديالي le nombre dans كدا هادي اي تندير f ديال x كيساوي لينا -2. alors راه x كيساوي 4 graphiquement. اذا مبيانيا لقينا بان الا كانت y كتساوي -2 automatiquement x هي التقاطع ديال مع هذا اللي هو العدد 4. السؤال الثالث montrer بان f de x كتساوي -3 x -3 على 2 x زائد 4. غنبين. اذا شنو كنعرفو حنا؟ طريقه وحده عندنا on sait que f de x كتكتب على شكل ax زائد b، نحل القوس وغادي نقول car f est affine. صافي واضحة. غادي نجي نكمل. اذا هنايا اول حاجة calculons a اللي كتساوي لينا a. اذا a شنو كتساوي؟ كتساوي a كتساوي هي f de x ناقص f de y صافي على x ناقص y. هاد الصورتين راه هما اللي درنا في السؤال الاول والسؤال الثاني. عندي الصورة f ديال zéro لقيناها هي 4، والصورة ديال 4 هي -2. جبدناهم graphiquement هما باش نخدمو. غادي نجي التعويض هنا، غادي تتساوي هي الصورة ديال 0، ندير حتى كاع الكبير، الصورة ديال 4 صافي ناقص الصورة ديال 0 على 4 ناقص 0. صافي واضحة هادي a. إذا كتساوي هنايا الصورة ديال 4 هي -2 ناقص ديال العملية، الصورة ديال 0 هي 4 على 4. إذا a كتساوي -6 على 4، اختزلوها بجوج تعطينا -3 على 2. صافي ونقولو donc راه ال f ديالنا f ديال x غتولي تكتب على -3 x x زائد. غادي نقلبو على b. انطلاقا من هنايا عندنا b كتساوي ناقص شنو 3 على 2. كتساوي 3/2 x كتساوي f de x زائد 3/2 x. شنو درنا حنا؟ عندنا هاد المعادلة، شدينا هاد العدد هذا كامل حولناه لجهة أخرى، هو فيه ناقص رجع لنا زائد، صافي. بقى لينا غادي نعوضو بوحدة من هاد الصور. alors غنقولو b كتساوي هي f ديال 0 زائد 3/2 مضروبة في 0، هذا مضروب في 0 غيطير، إذا b كتساوي هي الصورة ديال 0 شحال؟ هي 4. donc راه حنا بينا بأن ال f de x كتساوي ناقص 3/2 x زائد 4، ها هي بيناها، عطاوها لينا وهي خرجناها. طريقة وحدة اللي كاينة باش كنصاوب، باش كن montrer، طريقة وحدة. أولا كنحسب ال coefficient، ثانيا كنحاول نجبد ال coefficient ديالي من هنايا الصيغة ديالو باش ما نغلطش، ومن بعد نعوض بشي صورة من الصور اللي تيكونوا عندي. voilà دابا عرفنا الاول، الثاني، الثالث مونطرينا. دابا قال لك رابعا عندنا هنا le point 2 moins 3 appartient-il à D؟ واش هاد النقطة كتنتمي la fonction؟ إذا حنا شنو خاصنا نديرو هنايا؟ le point 4 2 ناقص 1 واش تنتمي D؟ إذا أنا اش خاصني ندير؟ automatiquement غادي نقول عندي إذا on a D représente par f de x اللي هي ناقص 3/2 x زائد 4. دابا غادي نحسبو الصورة ديال x اللي هي 2، هنا عندنا x وهادي f ديال x. دابا غنحسبو f ديال 2، اش غادي نديرو؟ غنديرو هنا f ديال 2 كتساوي هي ناقص 3/2 مضروبة 2 زائد 4. هنا غادي نختزل بهاد 2 وغتبقى ليا ناقص 3 زائد 4 اللي كتساوي 1. وإذا شنو غادي نقول هنا؟ donc f ديال 2 كتساوي 1. alors le point A الإحداثيات ديالو 2 نقطة فاصلة ناقص 1 n'appartient pas à D. إلا جينا نتأكدو غادي نجيو لهنايا شحال عندها x؟ 2، ها هي 2 ناقص 1، ها هي ناقص 1. إذا النقطة 2 ناقص 1 اللي عطاونا كاينة هنا، ولكن النقطة اللي كتنتمي هي 2 1، خرجنا حنا 2 1. إذا هنا، ولكن النقطة A كاينة، النقطة هنايا A هي هذه، إذا ما كتنتميش للمستقيم غرافيك. صافي واخ غادي نهبطو هنا نكملو. اش قالوا لينا هنا؟ قال لك soit f، ها هو soit h la fonction linéaire telle que h 4 كتساوي 3. اول سؤال عندي هو construire graphiquement la représentation de f. اذا غنديروها في نفس المعلم. اذا هنايا باش ندير السؤال ديالي عاطيني شنو؟ عاطيني الصورة ديال وعاطيني la fonction linéaire. ما نحتاجش ندير طابلو. علاش؟ حيت انا عارف بان la fonction linéaire كدوز من 0 0. ها النقطة الاولى والنقطة الثانية. الصورة ديال x الا كان 4 هي 3 هنا. اذا المستقيم ديالي باش غادي نرسمو غادي يدوز من هنا و 0. صافي. اذا هذه هي h de x بلا ما نحتاج نرسم الطابلو. حتى الا ما كانوش عندي النقاط ديك الساعة نمشي ندير الطابلو بحال هكا، ندير هنا x وندير هنايا h ديال x ونختار جوج ارقام غالبا خذ اللي ساهلين في الحساب. صافي. هنا لا، هنا déjà عاطينا واحدة والثانية راه معروفة. قال لك déterminer graphiquement h ديال ناقص 4. ملي تنقول ناقص 4 يعني ناقص 4 هي x، ها هي ناقص 4 هنا غندير ليها الاسقاط على اش؟ على هاد، على ال h de x اللي صاوبنا. اذا الاسقاط على المعلم على المستقيم كتعطيني ناقص 3 graphique. donc كنجي لهنايا وغنقول h ديال ناقص 4 égale ناقص 3. صافي. قال لك déterminer h de x en fonction de x. اذا نخرجوها بدلالة x. حنا شنو كنعرفوا على h de x؟ هي fonction. Linéaire. اذا غنقول on sait que، نعلم ان، on sait que h x égale à x، وجي بين قوسين وقول له car h est linéaire. صافي. نديرو coefficient. صافي. من بعد هنا قالك بدلالة x، اذا حنا غادي نجيو غادي نحسبو coefficient، calculons a. اذا coefficient انطلاقا من هنا غادي نجبدوها. صافي، غنقولو بان ال h de x كتساوي لينا a x، اذا a كتساوي h de x على x. صافي. المعطيات عندنا غير هاد الصورة هادي، اذا غنجي وغادي ندير a كتساوي هي ال h ديال ناقص 4 على ناقص 4، كتعطينا هي ناقص 3 على ناقص 4 اللي هي 3 على 4. وفي الاخر كنقول donc راه ال h ديال x كتساوي 3 على 4 x. ملي كنسمع en fonction بدلالة، يعني خاصني ضروري نخرج شي عدد مضروب في x. هذه بدلالة x، يعني خاص عدد يكون فيه x. صافي، هذه هي la fonction ديالي، انا لقيناها. نديرو حساب الاول اللي عطاونا ديال soit x fonction ديال que h. بحال درتي هذا خديتي، ولكن من الافضل كما قلتي ناخذ ال h ديال 4 حيت هو معطى تعطاه ليا، ربما نكون غلطت انا هنا، اللهم ناخذ هذا. المهم راه بحال بحال. غنجيو لهنايا قالوا لينا في السؤال السادس، قال لك هنايا les droites، بلاتي نهبط شويه باش يبان، بارك خليها هكا احسن. Les droites D و delta sont-ils perpendiculaires؟ Justifier. شكون هو delta؟ Normalement خاص في السؤال اللي قال لك construire graphiquement delta la représentation de la fonction h، اذا دلتا هو اللي كيمثل لينا ال fonction h. كيفاش غنجاوب على هذا السؤال وكون على يقين بان هذا السؤال هذا بحالو غيتحط لك في الامتحان؟ صافي، اذا قلنا هذا هو دلتا، وهذا نعاود عليه، هذا اللي بالخضر هو ايش؟ هو D، واللي تيمثل لينا h، اللي تيمثل f de x. صافي، اذا انت automatiquement الا قال لك بين بانهم متعامدين، خاص يكونوا هنا متعامدين، خاص يكونوا متعامدين عندك هنايا. دابا الا بغينا نبينو بينهم متعامدين، شنو المعطيات اللي خاص نكون عارف؟ اول حاجه قلنا اذا عندنا شنو؟ D هو شنو؟ ال f ديال x، و f ديال x شحال كتساوي؟ ناقص 3 على 2 x زائد 4. وشنو اخر؟ و h de x كتساوي 3 على 4 x. دابا انا بغيت نبين بانهم perpendiculaires هنايا، alors غادي نجبد كل هاد ال M ديال هذا، غنديرو M f شحال كيساوي؟ ناقص 3 على 2. Et M نديرو هنا ديال D، M D، وهنا M ديال دلتا شحال كيعطيني؟ 3 على 4. اذا غنحاول نضرب هذا في هذا ونشوف بما انهم perpendiculaires اشنو غادي نقولو en calculant. شنو؟ M D مضروبة في M delta. نجيو هنايا، donc M ديال D مضروبة في M ديال دلتا كتساوي M D شحال؟ ناقص 3 على 2 مضروبة في 3 على 4 كتساوي 9 على ناقص 8. إذن كتساوي هي ناقص 9 على 8. على 8، وهادو différent ياش؟ ناقص 1. Alors شنو غنستنتجو؟ Alors les deux droites D et delta مالهم؟ Ne sont pas perpendiculaires. خص يخرج ناقص 1. اه. ضروري يكون ناقص واحد. الا كان الجداء كيعطينا ناقص واحد في هذه الحالة غادي نقولوا بانهم متعامدين، بما ان الميل ديالهم ما عطاناش ناقص واحد donc هما ماشي متعامدين، وبما ان الميل ديالهم ما متساويينش اذا ماشي متوازيين، هما غير متقاطعين. صافي. راه قال لك justifier واش هما متعامدين، justifier سولك انت غتقول له لا. علاش؟ لان الميل ديالهم كيساوي ناقص واحد. علاش اسيدي ما متعامدينش؟ بشكل غيبان وكلا ما متعامدينش. انا غناخذ مثلا كحل، ولا بغيتهم يكونوا متعامدين خاص ناخذ من هنا من 4 حتى 4 بحال هكا، المستقيم يكون غادي من 4 ل 4. هنا فين غنلقى التعامد؟ ما عليناش. المهم سالا التمرين ديالنا. المهم موعدنا مع التمرين الجاي ان شاء الله اللي غادي نهضروا فيه في statistique، وهذا هو التمرين. ما تزابيش.